السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس المستوى الثالث ابتدائي نيفو سي او 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون هو واحد الدرس ديال الغرامير، هو ديال لو جروب سوجي غوبيراج اي اكور. إذا كما عندنا في الكتاب المدرسي قلنا كوكليكو ديال نيفو سي او 2، عندنا في هذا الدرس هذا ديال الغرامير عندنا غادي نهضروا على لو جروب سوجي، غادي نحاولوا نشوفوا يعني نغوبيريوه، وغادي نشوفوا لاكور كيفاش تيدار في هذا لو جروب سوجي. إذا avant de commencer قالك souligne les verbes dans ces phrases que fait l'action de participer et de féliciter. إذا غادي نسطروا على لي فيرب اللي تيديروا لاكسيون ديال participer و féliciter. نشوفوا لي فراز اللي عندنا. قالك les élèves de ma classe participent à une campagne de plantation d'arbres. Notre directeur félicite tous les élèves pour leur bonne volonté. إذا في هاد لي دو فراز اللي عندنا هنايا غادي نحاولوا نسطروا على لي فيرب اللي تيديروا لنا لاكسيون ديال participer و féliciter. إذا عندنا ديجا تما مكتوبين إذا participe و félicite، هادو هما لي دو فراز اللي تيديروا لنا لاكسيون. إذا هما لي فيرب اللي تيديروا لنا لاكسيون. إذا qu'est-ce qu'un sujet؟ فينا هو شنو هو لو سوجي؟ إذا شنو هو لو سوجي؟ لو سوجي هو اللي تيدير لاكسيون ديال participer و féliciter. إذا هو اللي تيدير لاكسيون. لو سوجي هو اللي تيدير. شكون اللي participe؟ كي participe؟ إذا les élèves de ma classe هما اللي participe. وكي félicite؟ إذا notre directeur. إذا notre directeur qui félicite. إذا qui fait l'action c'est le sujet. إذا فاش نسولو qu'est-ce qu'un sujet هو اللي تيدير لنا لاكسيون، هو اللي تيدير العمل ولا الفعل. إذا نمشيو لجوبسيرفي جي لابور، غادي نشوفو هاد لي فراز اللي عندنا هنايا ونحاولو نجاوبو على لي كيسيون اللي عندنا. قالك لي بلانت سون دي زيتر فيفون مي elles ne parlent pas. Ces créateurs, plutôt ces créatures, respirent, se nourrissent et se reproduisent puis meurent. L'homme doit les protéger. إذا في هاد لي فراز هادو كيما تتشوفو هنايا، la première question قالك souligne les sujets des verbes surlignés. عندنا لو فيرب الأولاني اللي هو السون، فين هو لو سوجي ديالها؟ هو les plantes. Deuxième verbe اللي هو كاين عندنا respire و se nourrissent و se reproduisent و meurent. شكون هما هادو؟ هما les créatures. إذا ces créatures. Troisième phrase, l'homme doit les protéger. شكون هو اللي تيدير لنا لاكسيون ديال doit؟ هو l'homme. إذا نمشيو لدوزيام كيسيون. قالك quelle question as-tu posé pour repérer ces groupes sujets؟ إذا شنو هي لا كيسيون اللي طرحنا؟ إذا la question que l'on pose est que fait l'action؟ كيف fait l'action؟ هو باش نجاوبو على داك لو سوجي، باش نلقاو لو سوجي تنطرحو السؤال كيف fait l'action؟ إذا qui fait l'action هما les plantes وعندنا les créatures وعندنا l'homme. إذا نمشيو ل troisième question. قال quel est le sujet du premier verbe surligné? Pourquoi ce verbe est-il au pluriel؟ قالك بالنسبة ل troisième phrase علاش le sujet ديال le premier verbe surligné، علاش هاد لو verbe هذا علاش في البلوريال؟ حيت عندنا اوتوماتيكمون، حيت عندنا هاد لو فيرب هذا، حيت عندنا لو سوجي في البلوريال، داكشي علاش لي فيرب دارو في البلوريال. اذا لو سوجي دو بروميير فيرب سورلينيي اي لي بلانت. اذا لو فيرب اي او بلوريال كار لو سوجي اي او بلوريال. اذا فاش يكون عندنا لو سوجي في البلوريال تا لو فيرب تيكون عندنا في البلوريال. الا كان عندنا لو سينغوليي تا لو فيرب تيكون في لو سينغوليي. اذا هذه هي اللي كيفاش تنديرو لاكور في هاد لو جروب سوجي. إذا نمشيو للجو روتيان. قالك لو جروب سوجي ولا جي اس ولا من بعد غادي تعرفوه بالجي ان اس d'un verbe répond à la question qui ce qui ou qui est ce qui. Elle peut être encadrée par c'est qui ou là ce sont qui. بحال c'est le mammouth qui circule ou là ce sont les enfants qui jouent dans la cour. إذا كتنديرو سي وتنديرو بهذاك لو سوجي هذاك تنديرو سي قبل منه وكي من بعد منه، تنحاولوا اونكادريوه بها، تنحاولوا ندوروا عليه اونكادريوه بها. وفاش نديرو سو سون كي فاش يكون عندنا لو سوجي في البلوريال، فاش يكون عندنا في سينغولي تنديرو سي كي،
وفاش يكون عندنا في البلوريال تنديرو ce sont qui إذا quand le groupe sujet est composé de plusieurs noms ou d'un groupe nominal au pluriel le verbe est au pluriel بحال عندنا بزاف ديال تما عندنا لو ليون لورس غري اي لو تيغر يعني عندنا ثلاثه ديال الحيوانات اذا في البلوريال هادو ثلاثه اذا الجمع ناتاك شتي لو فيرب درناه في البلوريال ناتاك با لو ماموت قالك ان جروب سوجي بو كوموندي بليزيور فيرب ممكن يكون عندنا جروب سوجي وبزاف متابعينو ديال لي فيرب بحال كيما شفنا ديال سي كرياتور عندنا ريسبير سونوريس اي سو ريبرودويز يعني تيتنفسوا تي يتكاثروا و تياكلوا اذا تيتغداو اذا ممكن ياخذ لينا بزاف ديال لي فيرب اذا دابا ندوزو لي فخا لي زيكزارسيس اللي عندنا في جو مونطرين عندنا بالنسبه لو بروميير اكزرسيس قالك سوليني لي غروب سوجي دو سي فراز اذا لا بروميير فراز عندنا لو جاردينيي prend soin de nos fleurs اذا فين هو لو غروب سوجي تما هو لو جاردينيي deuxième phrase le cerf et le bison vivent en troupeau إذا عندنا لو سيرف اي لو بيزون يعني جوج ديال الحيوانات وعندنا في الفرونسي فاش يكونوا عندنا جوج تيكونوا جمع عندنا لو سينغولي واحد وجوج الجمع ما عندناش المثنى بحال العربيه وعاد الجمع اذا عندنا المفرد والجمع كيما شفتوا لو فيرب تما فيف دايرينو في الجمع في البلوريال ملك اي احمد تري لي ديشي اذا فين هو لو سوجي هو تما هو ملك واحمد mes parents et leurs amis mes parents et leurs amis sont arrivés إذا فين هو لو سوجي تما mes parents et leurs amis عندنا في la phrase E la moto de Vincent dégage trop de fumée إذا la moto de Vincent هو لو سوجي تما بالنسبة للدوزيام phrase قالك encadre les groupes sujets par c'est qui ولا ce sont qui إذا انا غادي نحاول نسطرت لكم عليهم بلونين مختلفين يعني فاش نسطر لكم بالحمر عرفوا بان غادي نستعملوا سيكي ولا سطرت بالزرق غادي نستعملوا سو سون كي اذا غادي ناخذوا بحال لي زيدي في الاولانيه ها انا سطرت لكم عليها بالزرق اذا شنو غادي نستعملوا سو سون كي اذا سو سون غادي نبداو بها سو سون لي زيدي ونديروا كي لو سون يعني داك لو سوجي اونكادريوه في داك البلاصه ديال النقيطات تنديروا هذيك الكلمه اللي سطرت لكم عليها تنديروها في بلاصه النقيطات اللي جات في الوسط اذا سو سون لي زيدي كي دوزيام فراز كريمه ايما اي يونس اذا سو سون كريمه ايما اي يونس كي font du judo la nuit tombe brusquement اذا c'est la nuit qui tombe brusquement des ce sont les branches des arbres qui abritent des nids إذا احنا شفنا كيفاش استعملنا هاد السيكي و سو سون كي دابا ندوزو للتخوازيام اكزرسيس قالك اسوسيي شاك جروب سوجي ان فيرب كي كونفيان عندنا لو جورناليست سي مونيمون لي رونار سو ساك وعندنا chasse la nuit pèse très lourd rédige un article sur la pollution des fleuves sont très anciens إذا le journaliste شنو تيدير rédige un article sur la pollution des fleuves Ces monuments sont très anciens. Les renards chassent la nuit. Ce sac pèse très lourd. Quatrième exercice. Souligne les sujets et accorde les verbes au présent. إذن les sujets عندنا تما هما الأولى اللي بادئين بهم. إذن les enfants شنو غادي نديرو participe شنو غادي نديرو ليها ENT إذن في le présent. Les enfants participent au nettoyage de la plage. Rami et son père. Rami ou son père. قالك voyage, تاهي في le pluriel, voyage par avion. L'ours polaire en voie de disparition. Et on voit, حيت عندنا غير l'ours polaire, عندنا الدب القطبي. إذن le verbe être في le présent. Alain, Paul et Stéphane, ثلاثة, إذن le pluriel. إذن aime avec ENT. aime skier à Ifrane. Cet enfant turbulent casse, إذن casse le présent, les branches et dérange les oiseaux. إذن عندنا le sujet عندنا
singulier إذا les verbes تا هما درناهم في singulier إذا casse و dérange. إذا هذا هو l'exercice ال4 exercice اللي عندنا. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء، لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارتاج أكيد ديال لا فيديو إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا سواء عبر صفحتنا على الفيسبوك غادي تلقاو لو ليان في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تكتبوا لنا غير دي كومونتير وإن شاء الله غادي نحاولوا نتواصلوا معكم ونلبيو لكم الطلب في أقرب وقت ممكن. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.